الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، وكنشكر جميع المشاهدين جميع المتتبعين ديولي اللي كيشاهدوني وكيكتبوا لي التعاليق ديالهم زوينه. كنشكركم بزاف بزاف، وكنتمنى لكم كل السعاده من اعماق القلب ديالي. اليوم جيت لكم وصفه ديال البرد. هاد الايامات كاين المنزله بزاف والناس مراد بالكحه سميتو. جيت لكم واحد الوصفه زوينه، نتمنىكم تجربوها. هاد الوصفه كنحتاجو فيها الشريحه، كنحتاجو فيها الثومه، الثومه الحمراء. نحتاجو فيها الثومه، جوج كنابس ديال الثومه الحمراء بحال هكا. كنحتاجو كذلك شويه ديال الخزامه، كنحتاجو شويه ديال الزعتر، كذلك زيت البلديه على حسب اللي غتعمر لينا القرعه اللي غنديرو فيها هاد الشريحه. بعد ما غسلنا هاد الشريحه كنقوا ليها داك الرويس ديالها. هاد الرويس اللي بغى يدير الشريحه الشريحه البيضه يديرها، اللي بغى يدير هاد الشريحه الكحله هادي عندها فوائد كثيره. هاد الشريحه الكحله كنشدوها بحال هكايا وكنحاولوا نفلحوها، وكنديروها في الكسكاس بحال هكا. نديروها في الكسكاس حتى كنقوا ليها هاد الرويس التحتاني نحيدوه، وكنحاولوا نفلحوها بحال هكا من الوسط بحال هكا. كنتبعوها كامله بحال هكا حتى كنفلحوها على جوج. هاد الوصفه مزيانه لهاد البرد. انا مجرباها لوليداتي، كنديرها لهم ملي كتقاد عليا، كنعاود تاني نديرها لهم دائما في هاد البرد، وكنخليها حتى كتطلق مزيان. كنولي كل مره من الليل ملي بغيو ينعسو كندير لهم معلقه اللي فيه الكحه كيديرها. الصراحه انا مجرباها ولقيت عليها واحد المفعول زوين. نتمنىكم نتوما تجربوها لوليداتكم ولا لريوسكم نتومايا. بالنسبه لها فعاله وصفه صراحه. انا الحاجه اللي جربتها راه كان نغبن نشاركها معاكم باش تعم الفائده على جميع المتتبعين ديولي. كندير هاد الشيء هكا حتى كنكمل لكم هاد بحال هكا حتى كنقطعها كامله ونرجع معكم ان شاء الله. بعد ما دردنا هاد الشريحه كامله، يا اما كنديروها في الكسكاس ديال البرمه او الكسكاس ديال الكوكوت، كنسدو عليها حتى كتصفر الكوكوت. كنزيدو عليها هاد الثومه اللي نقيت معاكم بحال هكا. كنديرها بحال هكا. كنزيدو واحد الحبيبات ديال الخزامه، حبيبات ديال الخزامه شويه بحال هكا. شي شويه كنخلوه حتى كطيب، ونديرو شويه من الفوق منها. كنديرو واحد العريش ديال الزعتر بحال هكا هكا. وكنخلوها حتى كطيب مزيان، حتى كطيب لينا الثومه وطيب لينا هاد الشريحه، ونرجع معكم ان شاء الله. غنديرها فوق العافيه الطيب. بعد ما طابت لينا هاد الشريحه كنجبدوها كنشوفوها، كنلقاوها طابت. كنجبدوها الثومه حتى هي كنشوفوها كنلقاوها حتى هي طابت مزيان. كنحاولوا نحيدو هاد الكسكاس ونرجع معكم. بعد ما فارت لينا هاد الشريحه، بعد ما فارت نجيبوها في واحد التفصيل كنفرغوها فيه بحال هكا. بقى سخونه. كنحاولوا
نجيبو فورشيطه بحال هكا، كنمعسوها مزيان بحال هكا حتى كتمعس لينا ديك الثومه مع هاد الثومه مع الشريحه بحال هكا، كتمعس مزيان، كتخلط مع بعضياتها. وهاد الوصفه راه فعاله للكحه، صدقوني انا مجرباها، كتبقى بحال هكايا كدير حتى كتندمج هاد الثومه كامله معاها مع هاد الشريحه. كتولي زوينه حتى المذاق ديالها مع هاد الشريحه كتكون حلوه. هذيك الثومه هاد الشريحه كتقضي على هذيك الثومه، ما كتخليهاش لا مره لا والو. كنجيبو زيت البلديه وكنحاولوا نزيدوها عليها وكنمعسو بحال هكا. كنمعسوها مزيان كزيت البلديه. نحاولوا نزيدو الزيت حتى كتنعس لينا مزيان كامله، كتولي بحال الكوفيتيه ملي كتنعس كترطاب مع بعضياتها بحال هكايا. الزيت كيعطيها تعليكه زوينه، وبنادم تا كيبغي يدخل كاع للفراش كتيهز معلقه كياكلها، ما كيشربش عليها الماء. ومن بعد كنجيبو كنخلوها بحال هكا، هي معسناها بعد ما معسناها مزيان. كنجيب واحد القرعه تكون كنعقموها المره الاولى في الكوكوط بحال هكا، كديرها في هذا كتعقميها. هذا فاش كندير فيها هاد الشريحه. بسم الله. كندخلها هكا، كندير انايا نص كيلو. ملي نص كيلو ديال الشريحه، ملي كنكملو كنرجع تاني ندير وحده اخرى. ملي كنكمل هاد نص كيلو كنرجع تاني ندير وحده اخرى بحال هكا. كنحاولوا نديرو بحال هكا ونزيدو زيت العود، نحاولوا نزيدو عليها زيت العود ونزيدو تاني هاد الشريحه اللي بقات بحال هكا مع هاد الزويته. كنحاولوا واحد نزيدو دوك ديال الزعتر بحال داك العريشات ديال الزعتر نزيدهم حتى هما بحال هكا فوق منهم. دوك نحكهم فوق منهم بحال هكا. وهاديك شويه ديال الخزامه حتى هي، ونعمر عليها بزيت العود. هاد القرعه نعمر عليها بزيت العود بحال هكا، وكنخليها قد ما رقادت مزيان قد ما كتعطينا نتيجه. من الليل كيهزو معلقه ديال زيت العود وشويه ديال الشريحه من هذه، ومن الليل بنادم يهز معلقه بحال هكا صغيره وياكلها. وكنتمنى هذا الفيديو تبارطاجيوه مع العائله ديالكم باش تعم الفائده على كل الاحباب والاصدقاء. ونتمنىكم تدعموني بشي
جيم وابوني، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.